ميرال مهليان، عارضة الأزياء، الوجه الجميل اللي شفناه كلنا في هذا العرض المشرف. مبدئيا بس يا جماعة أنا عايزة أقول لكم، يعني عشان ناس كتير عمالة تسأل على ميرال، ميرال مخطوبة لابن صاحبتي علي، فبعيدوا عنها وملكوش دعوة بيها، ويعني يا خلاص كده عشان بس تبقى الأمور واضحة. يعني ميرال مساء الخير. مساء النور، ازي حضرتك استاذ عزه؟ انا قلت اقفل عليك يا ميرال، ايه رايك؟ لا حلو حلو كده. قلت اقول بقى هي مخطوبه لعلي ابن صاحبتي، فما حدش يقعد يسال بقى مين ميرال وعرفونا دي ودي مين ومش دي مين، وجو السوشيال ميديا ده، قلت بقى اقطع عنك المايه والنور. يعني شرفتينا يا ميرال. ميرال طالبه الاعلام، قولي لي احساسك كان ايه، وايه العظمه اللي كنت فيها دي؟ فرحة ما تتوصفش طبعا، ويعني انا لحد دلوقتي مش مصدقه، وبشكر كل حد ساعدني ان انا اكون اشارك في عرض مهم وعظيم زي ده لبلد مصر. انا طول عمري نفسي اشوف مصر تبقى يعني افتخر بيها قدام الناس، ولما بسافر في اي حته في ناس كتير مش عارفه، كل حد عارف ان احنا رمله وصحراء وخلاص، مش عارفين قد ايه مصر حلوه وناسها حلوه. ايوه شفتي الناس كانت بتتداول الصور بتاعتك ازاي على السوشيال ميديا ويبحثوا عنها، والعرض كمان كان رائع. كنت خايفة؟ طبعا مرعوبة، مصر كل العالم كله مش مصر بس كان بيتفرج. وبعد ما خلصتي بقى اتفرجتي بقى على العرض؟ لما شفته قلت انا كنت فاكرة اني مش هبان بصراحة، كنت فاكرة اني هبان حاجة من بعيد او هيبقى شكلي يعني ما عندناش حد ما يبانش، احنا ما عندناش ده. كله ظهر، كله ظهر، كله خد حقه الحقيقة. مبسوطة؟ مبسوطة طبعا، مبسوطة جدا. يعني مهليان ده ما اسم مصري ولا ايه؟ ده اسم عيلتي، وانا يعني انا مولودة وعشت في مصر واهلي كمان، ولكن عندنا كذا حد في العيلة يعني اصول انجليزي. ايوه وبس عايشين في مصر طول عمرنا. كذا حد في العيلة ايه؟ معلش حد يعني جدي انجليزي، ووالدي برضه واخد يعني واخد منه الجنسيه، ولكن هو مولود في مصر وعايش في مصر طول عمره. طب هاي اصل الاسم صعب شويه، يعني عايزين انت بقى يعني عارضه ازياء وان شاء الله هتتجهي للفن، ولا هتكملي بعد ما تخلصي اعلام بقى تشتغلي كمذيعه؟ بصراحه انا يعني انا كان نفسي طبعا طول عمري اشتغل ممثله. ايوه وعملت كذا حاجه بس ادوار صغيره في الدراما. ايوه وان شاء الله ربنا يوفقني بقى، يعني هتكملي في التمثيل ان شاء الله. ان شاء الله بتمنى لك التوفيق حبيبتي، وشرفتونا كلكم. ميرال بشكرك، بشكرك يا ميرال.